مع دورت قابلني سيف direct، خزر فيا خزرة قريب كلاني انايا بعينيه من الفوق للتحت، شغل ما كانش متوقع مني هكذاك. يا ندمت اللي درت هكا مع نظراته لغير، خفت منه نتاع الصح. وجا جاي من جهتي هكذا خطوة بخطوة، وخطواته كانت بطيئة، يمشي وعينيه فيكسين فيا. تما حشمت تاع الصح، ما لقيتش وين نحط وجهي. وصل عندي وليت اللور انا، كان هو يقدم وانايا نرجع اللور، عينيه غير ياكلوا فيا حتى وصلت للحيط وما كانش وين نهرب. وصل عندي وقف وهبط راسو عندي، قال لي واش هذا الزين كامل؟ انا غير مهبطه راسي ولا طلع لي وجهي بصباتي. قال لي وش بها عينيا؟ سكت. قال لي هذا الزين قاع تاعي. درت له براسي ايه، لا ارادي يضحك. قال لي هيه والله ما توقعتها منك، كل يوم تخرجي لي خرجه جديدة. سكت انايا. قال لي مالكي اهدري. بقيت نخزرها معاه وساكته، وهو ماشي في صباعتي على وجهي. هبط لوذني وقال لي ما خليتي فيا حتى عقل، العقل اللي بقى كملتي عليه. ايه مجري ليا. بعدها قال لي بصح راكي تقتلي في الزين شوية هكا. فهمت والو انايا. شفتو هو رايح، قال لي شوفي اليوم راح تشوفي وجه غير الوجوه اللي ما تشوفيهم. بقيت حايره واش من وجه راح نشوفو ثاني. هو جا رايح وفتح الخزانة، ناض هكذا جبت السبته. كي شفتها انايا فهمت وما فهمتش، مت بالخلعه. قلت دوكا راح يضربني بها باينة هذه. من بعد قلت لا لا علاه يضربني، déjà ماناش مدابسين، واش راح يدير بها زعما. بعد قلت شكيت كش ما محتاجها، كش ما راح يدير بها. ايا في الاول انا نشوف فيها هكذاك حتى زاد جبت les menottes. هو جبت les menottes، انايا كي شفتهم الخلعة هذيك جتني في قوامي، مت بالخلعه، ما فهمت فيها والو، جاني خوف كبير. واول حاجة جات في بالي الساديه، عرفته راح يطبق فيا الساديه تاعو. خفت ثم بزاف بزاف، قلبي ولا يضرب في المية. انا الساديه نعرفها مليح parce que صاحبتي كانت تحكي لي عليها وعندي فكرة عليها يعني bien، وهذه اول حاجة جات في بالي. كان جاي من جهتي قلبي قريب حبس من الخوف. قلت له سيف واش راح دير بيهم هذو؟ كنت نهضر ونتلاثم. قعد قدامي هكا وحط يدو على وجهي، قال لي شت ما راح ندير والو. قلت له كيفاه ما راح دير والو وهذو علاش جبتهم؟ قال لي نستحقهم، انتيا اقعدي برك. لا لا سيف غير حبس، لا لا. قال لي عايشه متهبلينيش عيا معايا. قال لي انتيا ما تفهميش، هيا عمري ما تهبلينيش، خذي الراي. قلت له واش من هبلك تتمسخر بيا نتايا، معول تربطني ياك؟ لا لا، اذا مهبول طبق هبالك على ناس اخرين، طبق هبالك بعيد عليا. طبعته باش النوض، بصح ما على باليش واش يستنى فيا. جبدني من يدي وقال لي شوفي اللي حابو نديه بالقباحه ولا بالملاحه وانتي دبري راسك. قلت له وشنو بالقباحه ولا بالملاحه، انت مهبول محال، غير بعدني. بدا يضحك وقال لي شوفي يا طفله، قال لي يا دوكا تاخذي الراي وتبركي من الجيحه تاعك وتحبسي تخليني ندير لك هذو، لا حابة تشوفي وجهي الاخر معناها انتي يا خيري. لا لا غير هذه، لا لا سيف محال، غير ما تسيفش عليا الله يسترك. وبعدني ما خصنيش ندير هكذا. نحيت له يدو عليا وجيت هاربه. عاود ردني هكذا بعد ما جبدني من شعري وردني اللور. قال لي انتي حبيتي وانتي وصلتي روحك لهنا، ما كنتش حاب تشوفي هذا الجانب مني هنا. ورماني انايا فوق البنك، داري les menottes في يديا. شفت باللي تحول ونظراته هذيك رجعت انسان واحد اخر، كلش فيه ما بقاش سيف اللي نعرفه. قال لي سمحي لي بصح ماشي بيدي، هذه هي شخصيتي هي ولازم نطبقها فيك، ما نقدرش نخبيها عليك مدة طويلة. انا غير نشوف فيها هكاك هو يهدر وانا وليت نبكي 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 نبكي، خفتو. قلت ربي عايشك لا لا سيف ما ديرليش هكا. مسح لي دموعي قال لي ما تبكيش. زدت عيطت عيطه واحدة، قال لي قلت لك ما تبكيش. بعدها قال لي على بالك بلي دموعك هما اللي يزيدوا راح يخلوني انايا نولي انسان واحد اخر. غير ما توريليش دموعك. كي نقولكم الضرب اللي ديتو عمري لا ديتو في ذاك النهار، يضرب فيا الضرب بالسبتة هذيك، نعيط للرب اللي خلقني، صوتي لدرجة راح ولا ما كانش ولا ما مسموعش، وليت نترجى فيه بصح والو، يهز السبتة هذيك قد ما عطاها ويضرب فيا هكداك. كشغل ما بقاش سيف اللي نعرفه، شفت واحد اخر تماما، ما كنتش متوقعة منه هكا، حسيته كي كسبني دار فيا رايو هكذا. وبالعاني كان حب يجي للدار هذه باش يطبق السادية تاعو على اكمل وجه كيما حبها هو. رجع كي شغل ماهوش في العالم تاعنا هذا اساسا، ورجع كالحيوان ماهوش انسان طبيعي. ولا هنا هذا الانسان دمرني نتاع الصح، دمرني لدرجة كبيرة. واش هذه الشخصية اللي عنده؟ تصدمت انايا بها، تصدمت نتاع الصح، ما كنتش متوقع يكون سادي، بصح ظهر صح سادي. المشكل ما يبانش، حسيته كي شافني هكذاك وضربني هكذاك خلاص رجعت له الروح، رجع انسان يضحك كالمهبول. عرفتوا هذيك الدقيقة يدير في واحد التصرفات عمري لا سمعت بها في السادية. وفي الاخير نحالي les menottes هكذاك وخلاني. انا كي نحالي les menottes حسيت روحي خلاص واحد راحني كان في الاعدام وراحني يطلقوه، بصح ما كانش على بالي بلي هذه هي برك البداية. ولا بالنسبة ليا السيف رعب تاع الصح، ايه ولا الرعب الكبير بالنسبة ليا هو السيف. كي ولا وخزر فيا خزرة تاع ندم شفقة مخلطة، جا عندي وحط يدو هكا على وجهي، نحيتها له قلت له ما توشينيش، ما كنتش انايا حابة نشوف خلاص وجهه والو، كرهته وعفته، ولاني مقزز، تقززت منه. قلت له بعدني بعدني ما تزيدش خلاص تمسني، اخطيني خلاص، ديت اللي حاب اروح نكرهك انايا، بعدني اخطيني. قال لي ما تقوليش هكا، بقيت نبكي انايا قلت له بعدني ما تفهمش انت، بعد عليا بعد، مانيش قادرة خلاص نشوف فيك. هو قعد غير يستسمح مني يستسمح، قلت له انت مريض روح داوي روح. باسني على راسي وقال لي خلاص والله ما بيتي سمحيلي، ما ديتهاش فيه، قلت له بعدني وخلاص. والله ظني ليه بالقوة ويحضن ويعاود ويقول لي سمحي لي سمحي لي، ما ديتهاش فيه ورقدت. كنت مدمرة جسديا ونفسيا. صباح فطنت لقيت روحي عنده، خزرت فيه لقيته غايس ويخزر مع السما، غمضت عينيا ووليت رقدت. نفطن ونولي نرقد، هو ما كانش، ما كنتش انايا نلقاه. كي نفطن جبتها نهار complet هكذاك، بصح كي نوضت لقيته بلي الجراح هذوك دواهم لي، ما خلاهم ليش، بصح ما فقتش كيفاش داواني كيفاش دار لي، ما فقت الوالو، كنت كي السكران. بصح بعدها طلعت لي الحمى وليت نترعد من البرد، ما على باليش وين كنت ولا واش من وقت، حسيت غير بها وين وض فيا، بعدت ونحيت له يدو ودرت من الجهة الأخرى، ما حملتوش خلاص يمسني، بقى يقول لي نوضي تاكلي وأنا والو، لا ردة فعل، كنت عيانة كشغل مكسرة. الضرب اللي ديته يا عباد الله ما يعلم به غير ربي. عماركم لا تتمنوا السادي. شفت بزاف بنات كي يسمعوا حكايات تاع السادي يولوا يحوسوا غير على السادي. أبلاكم هذه الحاجة راهي خطيرة يا البنات، الإنسان هذا خصو يداوي ما خصوش يتزوج. جا نوضني بالسيف عليا، بقيت نبعد فيه، رد لي يدي اللور ووكلني بالسيف، ما كنتش قادرة نقاومه، ما كنت قادرة ندير والو، كنت جيعانة والبرد حاكمني، وليت نترعد، ضمني لصدرو زعما يدفي فيا، ما كنتش قادرة نقاومه نهائيا، خليته البرد قتلني، بصح دفيت عنده شوية. كي كمل وكلني شرب لي الدواء وحطني، بقى يبوس ليا في راسي ويعاود، قال لي سمحي لي عمري والله ما بيدي ندير لك هكاك. كنت كارهاتو وعايفاتو، نحيت له يدو حطني وغطاني مليح، غمضت عينيا بعدها ولا عندي على بالكم من البارح وانا هكذاك نترعد ومانيش لابسه مليح، زدت لبس لي بيجاما واحدة اخرى دافيه، ما كنتش قادرة خلاص ندير اي حاجة. كمل غطاني وقال لي بردانه بزاف، درت له براسي ايه. غطاني وبسني على راسي وشعل الشوفاج، زاد له تاع ال chambre وزاد له اكثر واكثر. قعد قدامي وقعد يلعب لي بشعري وزاد دخلني في صدره. سييت نبعد وشد لي يدي ما خلانيش نتحرك، وليت عضيت ونايا حتى ساح له الدم باش يطلقني. كي قفز هكذاك من بلاصتو قال لي واش بيك كلبتي؟ بعدني مزيدش تقرب لي، فاهمه؟ فهمت؟ بالك تزيد تدنى ليا. شد بلاصة تاع الدم هذاك اللي كان يسيل الشح. قال لي ما عرفتكش مكلوبه كاع هكا كيما انت ولا غير انت المكلوب. غمضت عينيا وكنت نعسانه، زدت رقدت خليته يمسح في الدم هذاك الشح فيه الحلوف، ورقدت ثاني وحسيت بها ما خطانيش. رقدت بالنوم ما فطنتش، ما على باليش شحال كانت الساعة ولا واش من وقت رانا. حتى لليل هو جا نوضني وقال لي واش بيك من البارح وانت يا راقده؟ نوضي يا سيدي. ايه تاني هذا كاع بسبتك نتايا، وبعدني ما تزيدش تقرب لي يا المتوحش نكرهك. قال لي راني ساعف فيك parce que هو غلطت معاك، هما لا ما تخلطيش فيا بزاف، هذه الحاجة تقبليها. وخرج وخبط الباب. قلت له نتقبل جديك دوكا تشوف كيفاش نتقبلها يا خا بزاف عليا. نوض شفت مع روحي مشوهة بمعنى الكلمة، السبته هذيك ما طرس للمارس كامل عليا، ما خلالي ما خلفني، ما عرفتش روحي اساسا، والله ما عرفت روحي، دمرني شوهني الكلب. رحت تدوشت وقضيت صلواتي ونوض شفت الدار normal كيما خليتها، كان كاين طاكوس ثم فوق الطابلة، كليت كنت جيعانة بزاف هنا حتى شبعت. غسلت يديا ووليت لل chambre. جازت سمانة يجيك شغل ما دار والو، جايبها غير سمحيلي والله ما ديتها فيه، خليته وليت دايرته كشغل ما كانش. قلت له ما نسمحش فهمت نكرهك وخطيني، قلت له هكا direct. فات سمانة واحدة أخرى جبد عليا ما ولاش يحوس، ما زادش هدر معايا ولا حوس يهدر أصلا، قليل يضمني ليه ولا يرقد أصلا. ندخل عنده وانايا وحدي نستناه وقتاش يجي، بصح والو مهما ما نهدرش معاه انايا ومنايفاتو، بصح ذاقت لي كعد ما زادش هدر معايا، ولفت يظل يطلب في السماح مني، بصح ما سمحتلوش parce que ضرني بزاف، بصح الداخل سامحته، لا ما نقدرش نكرهه، حبيت هذا الشخص بزاف، وللاسف قبل ما نعرف شخصيته الحقيقية، بصح الساديه تاعو والضرب تاعو هذا ما قدرتلوش الله غالب، وجايبتها غير في روحي، بصح سمحت له parce que جرجرته تاع الصح هذه المدة، وقلت له يوعدني ما يزيدش يدير لي هكا، ما حبش، قال لي ما نقدرش ماشي بيتي. من ثم شهرين جازو صح ما زادش عاود دار لي نفس الشيء، بصح كاين حوايج بزاف يعاود يكررهم، صح هي كل مرة كان يدير حاجة زيادة، بصح هذيك تاع المرة اللي كانت فاقت الحدود قال لي هذيك ما تجينيش دايما، غير منين ذاك برك تحكمني هذه الحالة، غير نوصل لحد معين خلاص يروح كل شيء، نولي ما نعرف والو، عليها تجيني السادية، بصح ماشي بزاف قليل. ولا هنا انايا حاولت نتخطى هذيك الحالة ولا هذيك المرحلة، واش راح ندير؟ كنا بقيت شدتها له وما راحش نعيش هانيه، لقيت التخطي افضل حل، وصح عيشني ملكه، يخرجني دور بيا، دايرني فوق راسو. عنده مشكل واحد هو جارنا هذاك، كان يقول لي ما ارتحتلوش، وكي ما نرتاحش لبنادم معناها ماشي مليح، شكي في محله. انا كنت نقول لا لا ما كاين والو، بصح نتلاقاو به يتقلق، surtout اللي كنت انا معاه. تعلقت به بزاف نكذبه، حبيته بزاف ولا كل شي في حياتي. قعد مش في الدار نعد غير نستنى وقتاش يجي، فارغ الصبر وقتاش يولي للدار. عشنا اجمل شهرين، بصح ما على باليش بلي راح يتقلب كل شيء. نضت الصباح كيما العادة نوض فيه باش يروح يخدم بالسيف لا ينوض. قلت له ينوض، مشت شعري انا وغسلت ووليت عنده، ما حبش. يا سيف هيا عمري نوض راه الوقت. مانيش قادر. قعدت قدامه انايا بقيت هكا وهكا فيه. نوض نوض راح الحال. نوض قال لي صباح الخير، صباح النور. نوضت انايا من قدامه قلت له ازرب ازرب راهي قرب 7. دوكا نوض. رحت للكوزينه وجدت له قهوته وحطيتها له. سمعته يدوش، روتينه كل يوم لازم ينوض للدوش باش يفطن مليح مليح. خرج لبس وشرب قهوته بالخف. كيما ناض رحت موراها انايا، لبس صباطو وفتح لي يديه. دخلت عنده حضنته، باسني من راسي وقال لي يا اتهلاي في روحك ياك عمري. بستو من خدو قلت له ايه ما انت. خزر فيا وضحك وقال لي واش نروح ناشفه. رحت نجري ليه. المهم ما كانش على بالي بلي هذه اخر مرة نكونوا فيها طبيعيين، ما كانش على بالي بلي راح يتقلب كل شيء. خرج وانايا وليت رقدت. نضت على 11، غسلت ورحت لميت الدنيا هذيك، ما درتش فطور. كملت ما كانش عندي شغل بزاف، كملت ورحت للكوزينه كاش ما ناكل. لقيت الفريجيدير يصفر، ماشي مالف هكا، هو مالف يقضي مرة في الشهر ويجيب quantité تشد الشهر، ودوكا قريب يخلص الشهر معناها خلصت عليا. يحي كنت جيعانه بزاف وضربت في راسي بلا بيتزا ناكلو تاع برا، بصح شكون يجيب لي؟ وزيد راني جيعانه. رحت انايا عيطت له فد، هدرت هكا معاه قلت له حابة ناكل بيتزا. قال لي يا اخي البارح كليتيها، لا حابة تاني اليوم. راني جيعانه بزاف ما كانش واش نطيب، راني بعيد ما نقدرش نجيك، راني بعيد بزاف ما نقدرش دوكا نجيك حبي. dépanner اللي جات، dépanner روحك بكاش حاجة بين ما نجي انايا. يا عمري خليني نروح نشري انايا. لا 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 لا, لا. direct لا لا دقيقة ونولي تخليها لي في قلبي. عايشه قلت لا لا معناتها لا لا، ما تخرجيش وحدك وما تعرفيش البلاصة ثما معناتها ما كانش. اوف وعلاش يا ربي عايشك خليني ولا غير دقيقة ونولي. قلت لك لا لا ما نعاودش هضرتي. بقيت نحلل فيه حتى قبل. قال لي تشري وتولي وبلاكي نحكمك رحتي منا ولا منا. ولهنا نكونوا كملنا الجزء تاع اليوم، نتلاقاو في الجزء الجاي ان شاء الله. ما تنساوش les j'aime و les commentaires تاعكم الشابين، واكيد ال partage للقصة. نشوف القصة ميته. يلا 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 حرحروا هاي البنات.